الناس تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الوصفه ديالي كيف ما كتشوفوا معنا هما لي ميني كيك بالكريم سيترون. غنبداو على بركه الله في المقادير. غادي نحتاجو 2 كيسان ديال الدقيق، نص كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، 2 بيضات، 2 خمارات، كيس ديال الفاني وقبيصه ديال الملحه. صراحه الوصفه سهله وبسيطه وكتجي زوينه لا في المنظر لا في المذاق ديالها. غنبداو على بركه الله. غناخدو البيض، نديرو معاه قبيصه ديال الملحه، غنحركو مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. غنزيدو السنيده، غنستمروا في التحريك حتى السنيده تندمج لينا مع البيض وتذوب فيه تماما. الناس اللي كيشوفوا القناه لاول مره ما تنسوناش من الضغط على زر ابوني وتفعيل الجرس ولايك باش يوصلكم كل جديد. غادي نستمر في التحريك حتى يبان ليا تبدل اللون ديالو. غادي نزيد الزيت، ونستمر في التحريك حتى يبان ليا الزيت حتى هو اندمج مع العناصر الاولى. نحرك مزيان. فوالا، وغادي نزيد كاس ديال الحليب اللي يكون بالحراره ديال المطبخ، اللي نجبدوه نكبوه قبل في الكاس نحيدوه من الثلاجه. الوصفه ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، ولكن كتجي زوينه في المنظر ديالها بريستيج وحتى في المذاق ديالها. غادي ندير الفاني، وغنبدا نزيد في الدقيق تدريجيا. كيف ما كنقولوا ديما الدقيق ضروري ندوزوه من الغربال، ونبداو نزيدو الدقيق تدريجيا ومامطو حنا غادي نخلطو. ولا كيف ما كتشوفوا معايا غادي ندخل الدقيق الاول مع الخليط. الكاس الاول قلنا 2 كيسان، وعاد غادي نزيد الخليط الثاني. نستمر مزيان في التحريك تيبان ليا الدقيق دخل مزيان في الخليط. وغنزيد الكاس الثاني مع الخماره. الخماره انا درت غير وحده، ولكن انا عندي فيها 15 غرام كيف ما كتشوفوا، ما يعادل 2 خمارات حمرين. ندوزو كامل كيف ما كتشوفوا. فوالا، وعاوتاني ندخل كاس دقيق النصف الثاني مع الخليط. نحركو مزيان، نجمعو الجناب ونستمروا في التحريك. كيف ما كتشوفوا هذا هو الخليط ديالنا. انا ديجا دهنت ليمول بحال العادي بالزبده والدقيق، وغنبدا نعمرهم في هاد لي ميني مول. غنعمر بهاد الطريقه وعيني ميزاني باش ما يجيونيش فايضين بزاف عاوتاني. نستمر بهاد الطريقه حتى نكمل كاع لي مول اللي عندي. وعاوتاني كتبقى المقادير على حساب لي مول اللي عندي. الا كانوا كتر غادي نزيدو نضاعفوا المقادير. فوالا كيف ما كتشوفوا هاد الشكل راه ما عمرتهمش بزاف باش يلا مع الخميره ملي يطلعوا يجيو قد المول. فوالا انا غادي ندخلهم الفران. ودابا غادي نوريكم الطريقه ديال الكريمه. الكريمه غادي نحتاجوا ليها كاس ديال الحليب بارد. انا عندي كريم باتيسيير ديال سيترون، 2 معالق ديال سنيده واغوم ديال سيترون. غادي ناخذوا كاسرول، غادي نديرو فيها كاس ديال الحليب، ندير 2 معالق ديال سنيده. الحلاوه عاوتاني كتبقى اختياريه،
على حساب واش كنبغيو يجينا الكريم حلو ولا لا. انا درت 2 معالق. وغادي ناخذ كريم باتيسيير ديال الحامض، راه كيتباع في الاسواق، راه كاين موجود. غادي نديرو في حليب بارد باش ما يتكورش. ندير 3 المعالق ولا 2 معالق ونص، وندير اغوم ديال الحامض باش كيعطي النكهه واللون. ونخلطهم مزيان حتى يذوب لينا لا كريم باتيسيير في الحليب، ونديرهم فوق العافيه. انا ديجا كيف ما كتشوفوا راه طابت ليا لي ميني كيك طابو، خرجتهم من الفران والكريمه راه تعقدت. فوالا هاي كيف ما كتشوفوا معايا، خليناها حتى بردات شويه وشدات راسها. وغادي نبداو نعمروا لي ميني كيك. صراحه راه ساهله بزاف، ولكن كتجي في المنظر ولا في المذاق ديالها زوينه بزاف. كيجيو هكا دي ميني كيك انديفيديوال زوينين. غادي نستمر في هذه الطريقه حتى نعمرهم كاملين، وغادي نخليكم بيان سور مع النتيجه النهائيه. ولا كنتمنى الفيديو يعجبكم، والى فيديو قادم باذن الله.